انا بالنسبه لي مثلا لو هتخيرني ما بين لو بنتكلم على الحب مشاعر يعني، اه انا مثلا انا بحب مثلا دكتور كمال درويش. طبعا. انا بحب مثلا مستشار جلال ابراهيم. مش بس انا بحب مثلا احمد جلال ابراهيم، بحبه مش يعني. مش هتخض من اللي انت قلتهم اسمعني بس، انا ان هجي لك. علاقتهم بآلة منصور لا مش والله، كويس. اسمع، لا ما تاخدش الموضوع في السكه بتاعت. لا لا ماشي. والله العظيم خالص، هل خلاص. الطريقة اللي ممكن تختلف ان لا انت ان انا شايف حاجة من وجهة نظري وانت شايف حاجة من لا وجهة يا نظري احمد، لا فوق؟ لا لا لا. بص، اصل لك حاجه، الارقام والنتائج ما فيهاش وجهه نظر. يعني احنا لو كلنا بنحب استاذ ممدوح عباس، مش هنعرف نطلعه انجح واحد في تاريخ الزمالك. 10 سنين السوداء فاهم؟ خلاص، في ارقام. تمام. في ناس على فكره ما بتحبش مرتضى منصور بس شايفاه انسب واحد. تمام. في عارف انا بالنسبة لي، انا اسف اني بقطعك، بس عارف ان بالنسبة لي ان من اهم مميزات المستشار مرتضى هو الحزم والقدرة على اتخاذ قرار بدون هو سادد ودانه. لا، هو مدرسه في الاداره. يعني انا بالنسبه لي اللي حصل مع احمد سيد زيزو هو نفس اللي حصل مع امام عاشور. بالظبط. الفرق ان انت امام عاشور خدت منه 2.5 مليون دولار، صح كده الرقم؟ لا، ثلاثه. 3 مليون دولار. واحمد سيد زيزو مشي ببلاش، وهي نفس الكيس ونفس الحاله. لا، ومشي ببلاش على الاهلي يعني اه مش. يعني دايركت كمان. انا بتكلم صح ولا انا بقول اي كلام؟ اه طبعا. في موضوع امام، انت كنت عارف ان ده هيحصل وانت كنت موجود وقتها؟ ان هو راح الاهلي. يعني كنت شاكك انه كوبري يا وان حبيبي كان. يا احمد، بص تاني. وانا بدير منظومه فيها 30 لعيب، وفيها 8 فرق قطاع ناشئين، وفيها فترتين قيد ببيع واشتري، وفيها اكتر من 50 ماتش في السنه مينيمم، دوري وبطوله على الاقل حاططها لك مع الدوري. خلاص. وفيها 30 40 مليون واحد. خلاص. مهتم باخبار المكان ده كل يوم. ان انت تسيب ده كله. خلاص. وتروح، انا مش قصدي بقى على امام، انا بتكلم عامه. تشوف رغبات واحد مواليد 2000 او 2001 او 99، انا اسف يعني، مش بقلل من حد. قرر يروح الزمالك او قرر يهرب او قرر يعمل مش عارف ايه، وتقعد بقى تقول والله انا هتوقع ان هو يروح الزمالك ده قطر. المفروض يبقى قطر. مش تمام. هيقف يستنى حد. مش هقف يستنى حد، وانا اجي الوقت اللي يناسبني اقول لك شكرا مع السلامه. ده رقم واحد. رقم اتنين، في عقد بيني وبينك. فالعقد ده مدته 3 سنين، مدته 4 سنين، مدته 5 سنين. خلص وانت مش عايز تجدد، مع السلامه. طب العقد ده مدته 5 سنين وانت جالك ريال مدريد ب 100 مليون دولار وانا مش عايز امشيك، مش همشيك عشان مصلحه النادي. طب انت العقد ده فاضل فيه 6 شهور وجالك عرض والجمهور كله بيقول لك ما تبيعش اللعيب ده. الجمهور مش جايب مش بيسقف لك عشان انت بتعمل اللي هو عايزه. الجمهور بيسقف لك عشان تنجح. انت بتدير، هو مش بيدير. تدير بنجاح. لا، هو بيشجع وانت بتدير، مم. وده بيلعب وده بيعمل الخطه وده بيطلع يعمل ال البرنامج وده بيعمل الاستوديو التحليل. كل واحد بقى يشوف شغلانته. لكن انا لو شغلانتي الناس انتخبتني عشان ابقى موجود، اقعد اشوف كلاب هاوس واشوف تويتر واشوف اكس واشوف مش عارف ايه، اشوف الناس عايزه ايه واروح اعمله، وبعدين لما النتيجه تفشل اروح اقول ما هو ده اللي الناس كانت عايزاه. في الاخر ادي عندك لعيب جاله اول حاجه ما عندوش رغبه يكمل في الزمالك. خلاص. لان انت نادي جماهيري، دي حاجه ليها علاقه بكرامه النادي، ان مين عايز يكمل ومين مش عايز يكمل. ما تحايلش على حد. ده لا طبعا. بص، نوصل لمرحله ان احنا بنتدلع على بعض في مفاوضات مقبوله. فاهم؟ يعني اخد راوند وارجع لك تاني، اخد لفه مم. وارجع لك تاني. ما ارص عليك في المفاوضات اما احس ان ده انت منطقي. خلاص. لكن لكن مش هقول لك والنبي. لكن تقعدني جنبك سنه مفيش حاجه في مصر غير اخبار زيزو. في اجتماع الساعه 9 بالليل. لا، في اجتماع 11 بالليل. وتلاقي بقى البرامج كلها 20 برنامج توك شو ما بيتكلمش غير عن اللي اتقال في الاجتماع اللي في المفروض في سري. في فيلا، لا في عربيه، لا طبعا. يعني انا والله العظيم انا في لعيبه ما جبتهمش الزمالك بسبب ال اللي انا بتكلم فيه دلوقتي ده. يعني اللي هو مثلا، بص انت جاي نادي كبير، ومما لا شك فيه انه اكبر من النادي اللي انت جاي منه، اكبر من النادي اللي انت جاي هشتريك منه. اه. فلو ما التزمتش بالتصريحات وبالحاجات اللي بتتقال، او ابتديت تتعامل من دلوقتي انك عندك رصيد وعندك شعبيه وعندك حاجات، فتبتدي تتكلم وتصرح وترول. انا النوع ده من اللعيبه مش عايزه.
انا بحاسبك على فكره على كل الحاجات دي. في لعيبه ما جاتش عشان هم شخصياتهم. ما تمشيش مع النادي. وعلى فكره في لعيبه في النص عدت مش كويسه برضو، يعني احنا مم. بس انت برضو في الاخر ايه. بتحكم على قد ما تقدر. لا، في كود كده للزمالك، فاهم؟ الكود ده كان زمان موجود، كابتن حسن شحاته بقى، وكابتن طه بصري وكابتن علي خليل، يعني كان في اجيال كتيره طبعا محترمه. وتلاقي في النص في فلته، حد دخل في النص ويبقى زملكاوي برضه، بس الحد يبقى وسط اوضه اللبس، الحد ده يبقى بيسرب اخبار، الحد ده يبقى بيضايق لعيبه تانية جوه اوضه اللبس، فاهم؟ بيحب ويكره ف جزء من ان انت برضو تدير المكان ده بشكل ناجح، انك انت تركز في التفاصيل دي.